الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآل وصحب كل منهم وسلم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. أخوانا الأكارم، ما زلنا معكم بتوضيح أحوال السالكين الأربعة، أليس كذلك؟ وبينا أنه هذا هؤلاء الأربعة من السالك، يعني لا يكون أهل السلوك، فبعيد شوي. ذكرنا أن النوع الأول والأعلى هو المجذوب المريد. هلا كل سلوك بده صبر، يحتاج إلى صبر. أي أمر تريد أن تقوم به يحتاج إلى صبر، لأنه أنتم تعلمون الصبر على طاعة الله، والصبر عن معصية الله، والصبر على البلاء، أليس كذلك؟ إذا 3 أنواع الصبر. فهذا السالك سيتعرض إلى أمور، فبيكون من التوفيق إذا كان من أهل التوفيق، يعني من أهل السلوك الحقيقيين، يحصل له التوفيق للصبر أيضا، لأنه حتى المداومة على الأعمال يحتاج إلى صبر. يعني عدا الفرائض، اللي عم بحكي زيادة عن الفرائض، ليس السالك يزيد على الفرائض، السالك الحقيقي الكامل يزيد على الفرائض، لا يكتفي بالقيام بالفرائض، فهذا يحتاج إلى صبر. فالصنف الأول موفق للصبر أكثر بسبب الجذبة التي حصلت له. عم برجع أعيد شوي بتوضيح، كل مرة بعيد وبوضح شوي يزيد. يوفق للصبر أكثر عادة لأنه يعرف قيمة الشيء الذي يطلبه، فيهون عليه الصبر. يعني هو عم يتعب، يعني مثل سيد الجيلاني رضي الله عنه لما حدثته نفسه بالنوم عندما كان يصعد إلى البرج الذي يأوي إليه في الخراب العراق، حتى سمي هذا البرج برج العجمي، لأن سيدي عبد القادر جاء من العجم، هو عربي الأصل، ما بس عربي، من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن ولد ببلاد العجم، فكان يعرف بالأصل بالعجمي، فسموا البرج برج العجمي لأنه يأوي إليه. فلما حدثته نفسه بالنوم، هو كان لا ينام رضي الله عنه، كان في الليل يصعد إلى البرج، فقال: يعني لما لا أنام؟ يعني لما أن أتعب نفسي كثيرا؟ والنوم يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز، وجعلنا النوم سباتا. فقال لي: يعني ليش ما بنمني شوي؟ فرضي الله عنه على الدرجة التي جاءه الخاطر وهو على الدرجة الفلانية من الدرج. كان صعد كم درجة بعد الخاطر؟ فقال: كيف تحدثك نفسك بهذا بعد كل هذا العمل وكل هذا الشغل وقلبك بحال شهود؟ يعني هيك فكر. فقال: سوف أعاقب نفسي، بدون ما يقول باللفظ. فعاد إلى الدرجة التي فكر بها، أتاه الخاطر بها، وقرأ القرآن كله على رجل واحدة، وحتى لا يفكر بالنوم بعد ذلك. إن شاء الله نحن بدنا نحكي عن تهذيب النفس بالدروس بعد العيد، لما بتحكي عن الخواطر التي تأتي الإنسان ومنها خاطر النفس. إن شاء الله بدنا نحكي عن علاج هذا الأمر إن شاء الله تعالى، مع بيان الخواطر التي تأتي الإنسان، الحسن منها والقبيح. فهون أخواننا الأكارم، هذا صبر عجيب. فلأجل محبوبه ولأجل أنه يعرف قيمة ما يطلب، وهو مرتبة القرب من الله عز وجل، هان عليه
وكان حصل له هذه الجذبة العالية، وهي تعلق القلب بالله عز وجل بشكل عالي جدا. انتبه على الموضوع، كيف أغفل عمن أحبه مثلا، هذا اللي يجبله. يعني النوم قد يحصل يعني في الغالب فيه يعني نوم، إن القلب بينام، أليس كذلك؟ هو ما بده، لا يريد أن يغفل عن محبوبه أبدا، فعاقب نفسه بأن قرأ القرآن على رجل واحدة. بتعرفوا على رجل واحدة؟ إنه إحنا عم نحكي خرافات ولا شو عم نحكي؟ هذا أمر حصل لواحد من أمة النبي، يمكن حصل لأكثر من واحد، من أمر غريب ما من كان بيقدر عليه. إذا تستطيع أن تقرأ 5 دقائق على رجل واحدة، قوم جرب على رجلتين، قوم اقرأ القرآن كله على أنت واقف، جرب. إذا فيك ظهرك ببلش يوجعك، فاصلك بتوجعك، ما بيقعد فيك، فكيف على رجل واحدة؟ فالصنف الأول موفق للصبر، يعني ما معنى أنه هي الأمر بدون تعب، لا، في تعب. هو تعب لما فعل ذلك ولا لا؟ نعم، لكن وفق للتحمل، يتحمل هذا التعب، فبده صبر. فالصبر بالنسبة للطائفة الأولى، لأهل الطبقة الأولى، مع علوه ومع هذا التعب الشديد اللي عم يذكره، بهون مقابل ما يطلب. نحن نرى أناس اليوم يعني هن بالنسبة لهم رأوا النيابة بالنسبة لهم شيء عجيب. إذا وصل للنيابة يعني بلغ ما بعرف وين، بتلاقي بينفق $مليونين، 3 ملايين دولار مثلا، شيء يصير نائب أحيانا. يا ريت أنفقهم لله عز وجل، لكان صار من الأولياء، لكان صار ما بعرف إيش، لكان صار ما بعرف إيش. هو بالنسبة له هذا هم، فصبر على دفع المال ولا ما صبر؟ فما بالكم بالذي عرف الله عز وجل وتعلق قلبه بالله، تعلق مسبقا، فكم يهون عليه البذل؟ كم يهون البذل على أناس اليوم بعصرنا والانكسار بغير محله من أجل مصالحه الشخصية. بتلاقي عم يتحمل الثقيل، السميك والغليظ، وبتحك له مهضوم، بيقول له مهضوم، انت مهضوم. عم يقف بباب الناس ويذل نفسه لأمر دنيوي، ببهدلوه، بيقول لهم ما شاء الله انت مهضوم، انت دمك خفيف. بيكون عم يبهدله، بيكون بقلبه عم يقول الله يهلكه. كم يبذلون لأجل الدنيا. فما تستغرب الذي يبذل الذي عرف الله رب العالمين، رب الجنة والنار والسماء والأرض. فبيهون عليه، بيهون لأنه الله يهون عليه، لكن عم يتحمل الكثير.